الفوضى هادي. عاك عاك عباد الله، والله غادي تقتلوني. شوف انا، شوف شوف انا غادي نمشي للدار دابا وغادي نشعل العافيه، والله قسم بالله. واش بغيتو تحرقوني؟ شنو هادشي الفوضى هادشي؟ واذا تخرجوا من الدار ديالي هكاك، اشنو هادشي؟ والحماق هادشي، والله حرام حرام الظلم هادشي. انا بغيت الصعوبه، بغيت الملك يدخل في هادشي، وكانت غادي يدخل في هادشي ويشوف العجب اللي كاين في هاد الميل في هاد الساعه، غادي يشوف الحق فين الحق. انا ما لقيتوش هادشي، تنقول صيفطوني انا 20 عام في الحبس. واش عباد الله شنو هادشي؟ والفوضى هادشي اللي كاين في البلاد. او هادشي واش كاين شي قانون جديد اللي عنده الحق يخدم مع جوج كونتراتات؟ كيفاش؟ contrat في دار تشيجين نهار 23 شهر 7 وال contrat في المحافظ 31 شهر 8. او تلعب هنا وهنا، وتلعب مع ال cachet ديال الدولة هنا وال cachet ديال الدولة هنا، ومشى عند البوليس كذب عليهم قال لهم طاح لي ال titre. فين طاح لي ال titre؟ انا اللي عندي ال titre في 79 من وقت اللي شريت عطاو لي ال titre، والضريبه دازت في من 79 حتى 99 في السمية ديالنا ديال براوله. وخدمنا 3000 ديالنا هنا في اسفي، درنا الخير ويديروا لنا هادشي. اشنو هادشي؟ وزيدوا في 99 كيفاش حيدوني انا من الضريبة؟ كيفاش حيدوني؟ واش عندي واحد الحكم في اسم الجلاله يحيدوني من الضريبة في 99 ويدخلوا هو في 2000، وهو دخل في المحافظة في 2002. كيفاش يدخلوا هو في 2002؟ ويدخلوا هو في الضريبة في 2000. بعدا في 2000 كنبغي يدخلوا شي واحد يدخلوا هذيك المراة، ما يدخلونيش انا. اشنو هادشي؟ والله قسم بالله غادي يوقع شي مصيبة هنا، والله ما نخرج. والله نشرب راسي ونقطع راسي. الفوضى هادي ما لقيتوش داكشي، كنقولوا صيفطوا لي انا 20 عام في الحبس، وغادي نشوفوا شكون اللي عنده الحق. اشنو عباد الله هادشي؟ وهكاك عباد الله. انا بغيت سيدنا يدخل في هادشي، وماشي غير هاد الميل اللي داروا لي الناصر، داروا لي الناصر في بزاف ديال العقار. هنا حنا العمالة داروا لي 3 بقعات، هنا في سيدي بوزيد داروا لي 3 بقعات، هنا في دوار جناد داروا لي واحد بقعة، واحد بنكه ثاني ربحتها 2 مرات في النقد، وربحتها واحد من في المحكمة التجارية، ربحتهم 2 مرات. وباعوا لي واحد العقار حدا كارفور، en face كارفور، واحد العقار سيسوا زبالة ديال الفوز، باعوا لي هكاك، باع واحد faux numéro de compte، faux numéro de compte عباد الله. واش انا ما غادي نحماق؟ نحماق انا في هادشي، والله نحماق. وداروا لي faux numéro de compte وباعوا لي العقار ديالي هكاك حدا كارفور، وربحتهم 2 مرات في النقد. كاين الحجة ديال هادشي تنقول. واش عباد اش بغيتو ديروا فيا؟ تيروا فيا، شدوا الفردي وتيروا فيا، يلا هاك يلا تيروا فيا. اشنو هادشي؟ و 3000 ديال الناس خدمنا هنا في اسفي، 3000 ديال الناس هي 10000 عائلة اللي تيعيشوا معايا. تنخدموا السردين، كابالا، شرانو، تشوبال، مش تنفاس، خدمنا هنا في اسفي. في الشياد ما حنا نصومنا ال piste، نجيبوا العيالات من هنا. وبغيتو تخرجوني انا من الدار مع واحد مسخوط والدين اللي ما تيحشمش، تيزور وتيحقر الادارة، تيحقر الادارة. كيفاش باقي عنده الفرصة يجي هنا خدم مع جوج كونترادات وتيخدم غير كاش يدار شي يجي هنا وكاش يدار شي يجي هنا. واش خلص 2 مرات في هذاك النهار؟ اشنو هاد الفوضى هادي؟ اشنو هاد الفوضى؟ وتمشي يكذب على البوليس، طاح لي ال titre، هاي طاح لي ال titre، انا اللي عندي ال titre.